هادو عينيه ولا داير les lentilles؟ صلاح، شوف لي هذاك واش عنده سنان الحليب ولا داير Hollywood smile. شحال هاد الخير؟ هذاك 60، هذا 70، هذا 80، هذاك اللي جاي 90، هذا اللي حدا راه 100. وهذا ديال 100 essence ولا مازوت؟ هذاك تبن. وما يدعقكش في الثمن صلاح، البيع والشراء راه فيها كوام. وهذا ديال 80، شنو هو اخر ثمن ديالو؟ هذاك اخر ثمن ديالو هو 90. ويلا قلتي 80. يا راه السوق طالع نازل، وانت كتشوف الحولي تبارك الله، toute option والقرون اتيستي والهيدوره ايفازي، راه رابحين فيها شي بركة حنا. حتى حنا راه دايين من عندك على البركة وشارين على القرون، وتصوب معانا نبداو نجيو عندك ديما ونتقداو من عندك. اش قلتي؟ 80 هو البيع ديالو، راه العلف غالي. واخا تكون موكلو البروتين ومخلص عليه في la salle كيتريني، ما تلحقش معانا لهاد الثمن. تعالي انت قابليهم، غدوزي معاهم نهار واحد غتحماقي. حنا راه جوعنا عائلاتنا وجوعنا ولادنا باش نقادوهم وباش نعلفوهم. فراسك هذاك ديال 80000 شحال واخدو؟ انا 76، في 200 درهم اللي رباح. وانت حنا سيدي غادي نعطيوك ديك 200 درهم اللي رابح فيه وخلينا نديو الحولي. اييه، هي 76 ديال راس المال. لا، حنا الراس ما كناكلوش، غا كنصدقوه. اصلا ما بقيتش بغيت نبيع انا داك الخروف. هذاك الثمن اللي عاطيني نتوما، ديك 200 درهم، ما ثمنش هذاك الفندق فين كيبات هذاك الخروف. صلاح، شنو هو الفندق؟ وهو لوطيل فين كيبات الحولي. وعلى منين انت الحولي تا هو ولا يبات في لوطيل؟ ملي ولا بنادم يبات في الزنقة باش يقلب على فلوس العيد. يلا وبع، قول شي حاجة دوي، راه خاسرين عليك رزقنا يا معلم. ماشي انت هو الضحيه، حنا هما الضحايا. بارد لي مع راسك يا وليدي، ما حس لا بمازوت لا بغلا لا بمعيشه ولا على الخوين. ويلي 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 على العينين عني، انت فين زرعتي الشعر فين؟ هاي شعل ال feu rouge خضر ونمشيو. اسيدي، شد الدري مزيان لا يطيح ليك. ما عرفتش بلي ما كانوا زوج الدراري الصغار قدام. ولا لا، تيكونوا ولادك وحطيهم فين ما بغيتي، خذ الصحه. عاونا سيدي باش نشري حولي، الله يخلي لك هاد الولد ويتربى في عزك. سير، انا حنا في كبش التبن والصبر. جاوبها وليدي، يلا نمشيو، سمعتي؟ شكون؟ او او ويلي! سدي الباب، سدي الباب، سدي الباب، سدي الباب. يا ويلي صلاح، شي جايب ليا؟ واش انا صيفطك تشري حولي، جايب ليا porte-clés تسوارت؟ وانت اش تفهمي؟ انت راني جايبين الناس كلهم وقفوني في الطريق، شي عطاني فيه 80، شي عطاني فيه 90، وبزز باش هربت ليهم. حولي تبارك الله متريني، ما فيهش شحمه. ورا ما فيهش حتى اللحم. شوهتينا قدام الجيران صلاح، ياك ما شافك شي حد وتمدخلو للدار؟ لا ما تخافيش، خبيته. شافتني غا جارتنا باهيجه، راه شوية الصوفه جايبين نعمرو بها المخاد. يا ويلي، كي غندير قدام الجيران اللي قلت لهم غنعيد بحولي كبير؟ وما تخافيش، غنطلعوا للسطح نذبحوه بكري قبل ما يفيقوا، نهبطوا السقيطه ونخلي الراس تما، ندبر على جوج القرون نركبهم ليه باش منين يطلعوا يبان لهم الراس كبير، يقولوا تبارك الله عندهم حولي كبير. واو الذكاء، تا الدماغ عندك يا صلاح ما منوش جوج. وانت راني نزق، عمرني تصيدت في حياتي. تصيده وحده اللي تصيدت انا باقي تنخلص فيها لدابا. ولاش كنتي داير لي ال casque؟ وباش يطاكي على راسو لا نطحو شي واحد بما خرجوا لي القرون. هاني جاي. اجي، فين غادي؟ ومشي نجيب الحولي التبن. وعلى هذا ديال التبن؟ هذا راه باقي طريبيه، خاصك تجيب لي نص يطرة الحليب وجوج كوشات، وما تنساش راه غنوليو نفرشوا ليه ينعس حدانا صلاح. ما تجي فين دوز سيمانه تيولي يقول لي يا ماما ويقول لك انت بابا. قال لك الحولي. وكضحكي، راه باش تشري حولي فيه 10 كيلو ديال اللحم كطيح منك انت 20 كيلو غا بالهم. وزيدون ما يهمكش ال carcasse، راه المهم هو العقليه، وهو راه عقليته نقية. قول لها، قول لها عشتي. ايه، بقى فيا مسكين، ذبحتيه. مسكين شاف فيا واحد الشوفه وقال لي يا با. اول مرة في حياتي شي واحد يقول لي يا با. ومسكين كان مونسنا ويلعب معانا، وانا بالخصوص صلاح كنت مقطره ليه من عينيه بالمعزه. اغدرتيه يا خويا. وشنو ندير انا؟ ما نشويش انا، راه الشوا عندي مهم. وانت راه ما عندكش القلب. انت كون كان عندي القلب كون جبدتو نيت نشويه باش ما نبقاش نحن فيك ونشبع في كرشي. نوضي نوضي نوضي، جيبي لي الكبده نشويوها، راه شهيتها. هنا كبده باغي، راه هي اللي كليتي قبيلة وما دوقتينيش منها، خليتيني غنتناش. ويلي الا ديك اللي عطيتيني قبيلة كبده وانا يسحبني غا مسكه مضغتها ولحتها. شاط عليك الخير. ايوا والمخ فين هو؟ جيبي نديرو ليه شوية ديال العطريه ونطيبوه. وقسمت الراس على جوج وما لقيتوش. مسكين ما عندوش المخ، وكان عندو المخ كاع ما يتبعنا ويثيق فينا وينعس حدانا وفي الاخر نغدروه. اودي شتي بحالنا حنا فاتي ما كيتعاشروش. والمراره حيدتيها منه. راه حتى اللي غطرطق ليا المرارة، هو فيه حتى اللحم بقى على المرارة. انا صلاح اللي بقى فيا، غفلتيني وانا ناعسه ومشيتي ذبحتيه، ما نسمحش لك. وصافي دابا اللي عطا الله راه عطاه، والعيد زعما هذا نوضي وجدي لينا ما ناكلو. ولا بغيتي الكرعين تنقي بهم سنانك، نوض جيب بريكه وشوطهم. وفين علقتي السقيطه؟ راها مع المواعن كتسقطر حتى تنشف مزيان ونديروها في الفران ونتغداو بها. والهيدوره فين هي؟ ولاش باغيها؟ وبغيت نصاوب لنا بسطام باش نجمع فيها الفلوس ديال العيد الجاي. ايه صلاح، العيد ما بقى ليه والو ويوصل. والله يجيبوه على خير. ويلا تشري الحولي باش انا في الدار نبدا نسمع التبعبيع. صافي انا شوية غندير في الدار للبيع باش نجيب لك التحاولي فيه التبعبيع. وإلا بعتي الدار فين غنعيدو؟ ياك حنا كندبحو في السطح. دابا انت كتفلى عليا. هو انت اللي كتفلي عليا، فين عمرنا حنا عيدنا؟ ولكن هاد العام غنفاجئك. هي غتشري لينا المليح. هو غنشري الملح، اما المليح غنمشيو ناكلوه مع داركم حيت غنعيدو معاهم. صلاح كون راجل، راه هنا فين كيبانوا الرجال. وزيدون اخويا ما قدش تكلف على راسك، ها 20,000 ريال شاريه لك الحولي. وانتي فين هي 20,000 ريال باش نكلف على راسي؟ انت راه واقيلا ما عارفاش الاثمنه فين واصله الرحبه. ومالك على الكذوب؟ عقبيله في النشرة قالوا باللي الاثمنه في متناول الجميع. وسيري شريه من النشرة، اش كتسناي؟ ودابا يعجبك الحال، الناس كلها معيده وحنا لا. يا ودي راه غادي نعيدو بحال كل عام. وكي غدير ليها؟ وغنفيق الصباح نهز ميكا ونخرج نقصد الناس اللي دابحين، شي ناخذ من عنده كتف، شي ناخذ من عنده الدواره، ونمشي عند الدري اللي كيشوط الريوس نعزل احسن راس ونعطيه 20 درهم ونخرج فيه عيني نقول لي راه جابتو لك الصباح. وزيدون العيد راه مديور باش الناس اللي لاباس عليهم يتعاونوا مع المساكين، وحنا مساكين ليش غنكلفوا على راسنا والناس اللي لاباس عليهم غيتعاونوا معانا؟ واخويا انا فكرت نعاونك الصراحة. هاك ها 4000 ريال، زيد عليها وشري حولي. اي راه غنزيد ماشي عليها، ولكن غنزيد بحالاتي. وانا راه ما سوقيش هادشي اللي عندي. وانت مني ما سوقكش علاش مصيفطاني انا للسوق؟ عطياني 200 درهم ومصيفطاني للرحبه، واش كيسحابك كيتباع فيها الاصوات؟ راه الحواله هادو. وعيسر عيسر اخويا، راه عطا الله المحسنين صلاح، تقدر تمشي للرحبه وتساطح مع شي محسن يشري لك الحولي. واخا نقولوا الحولي شراو ليا المحسنين الله يخلف عليهم، والفاخر والعطريه شكون غيشريهم؟ شتي انت ما عندك نفس. ما عندي نفس باش ننفخ الحولي ولا باش نشري الحولي. هاجي علاش صلاح ما نديروش حتى حنايا بحال جارتنا بهيجه وناخذوا كريدي او نشريو شي حولي كبير وسمين ومفخفخ ويعدوا القرون؟ ولا خدينا الكريدي راه حنا اللي غيوليو عندنا القرون.